ليزلي مراقو حتى وتودحان من يسرخم كزراربني زدليلو مغنيات جن يتردعنن النابلة معصو شقات كفيد واتوام روبورت فحفحيلو بزصنحو قرار خفلي ان حزنه اب سالون كوف بلا لزلي معصو عصيو فيت روبورت ابزلو سالون كوف بلا اي تحزلي مجمرتادو ات مغنيات كتنغرني بلو لزلي تربيشو يداو ان حسي بزعبا سالكايو مسلتات كزراربكا يمصي ما أستفيني كابز ترطر كواي حلفن زم قرصوسات مستيري فليت أمالو مالتيو بلا بلبو سئلتات ناي منتاي سئلتاتي خا تزارب زلخا روبورت بتعقستي أبتا زي مدراويت براريت استحمششت اللوبوتا سأل كايو سئلتات بمبال ملسالو لازلي سنبيدو قويلون روبورت دحر متأمات نخمسل بعوتا سحقه اها سئلتات اكتب لنا خلخا نعاتهم ديو انت زهلون نيرون عيون دس مبلني كاميرا نيركا سئلتات كا سيلكا يخا انتاي مالتكا يو انت زهلوني فتيني لزلي حصير ملسحابه فتيني انت يخا تبل زلخا فيلم حريروني بلا لازلي وشت أورجعت سينو كاميرا يستعصوت مسيلني سقي لي يسألني ركي كوني ترطيره نخلا أي جزيا كم زي تجبرن زلا كلهم سئلتات يوم محريرهم حسب أمه مذكرتها رخيبا نابل كم زي ناتي خجات مكان كله انتاي بحال حسيخ أي كولاني بلا روبرت بلبو بحكي حماق عدل نحناس كاباخان رخبو إلنا تتسفينا نيرنا بلو روبورت زحزن لوخ مسل النادلي تقلات إفو أدراشا نايتهم بصحتا هاجر كحتو يمرطن لازلي بزعباتهم سئلتات كاب حسوي بزعبا أدراشا نايتهم سبات زي حسولو مغنيات هاي ترأيون نسئلتاتن أدراشا نايتهم سبات أوشت غزو حبيقو خمزولو قمتي بدحري موصو ناب غزو أتي فتشك رخبو مالني بمبال كمزاز حسب زولو يمسل غزا لازلي كصنع جمري حنتي سالون حنتي مدك أسي شقاق كمؤون تقا أرماديو أبزولو مندق ستأمت معصوم هلاو أساب حالي أبالات ستة بريطانيا كدمي ممصوم نتوم سئلتات كريوم دلي من هالبات كابزيوم سئلتات نزي تمولو سحتوتاتي ملسخ رخبو لوم يخيل لي خون بمبال وانت تسفاوي بحق يزبلكا أتا فيلم انت زي تحرني سئلتاتي واقوم قليل أي مخونن بزعبها أبتشعو وان زرأخا يوسكا علني بلو روبورت مبرهي كي توهبو نايستبقسلو تلقو حبو مستير كفلت بمدلاي لازلي سجدجير كم زبولوك مسل نفسو بمنفتفات بتذكرتات نايت معالتي زسك حق مسل فتني كساب زموت فصيمه خرصو زي كل عزي زفرح نجر يري بمبال كزنت ولو جمري نتا براريت انتاي لي مخ قلصا تنفاس زلويات مسل كم منتاي تسريحا كردعني كالن صطنيحا حبرت قاير نيرا تحركا اوشت ازنوبرو كلته سيطاونتي بزعباتهم ابتناي توريزم اوتوبوس تسقيلهم زنوبرو بصحته كتبن تخل حبريتا لوديو يهن نايدا بلا لازلي نهرفان روبورت تملكيتو بلبو الناس حقي مولو ادراشو من سمومن كبكا يخالي ولا بزعبو مسفلطه نجر يلن لازلي وشتاوي وطرو نمقلباب مزراب قصله اب اوتوبوسهم سلا زينبركو كابي مصيوم نابي كي خدو نيرم زفلطه نجر يلن حق خايخه انا ون من البات دو الى حتيتكا نسلتي متحب باركا كي مسكونكو كحلف ايدلن فيلم كاميرا خا بمحرارخا بطعم يزحزن انتاي مو يغبر كوينو بلا لازلي كوف كاب زبللو سالون እና ተሰየ بلدحم كون يلو روبورت كابتي كفل وصي لازلي معصو غزو رغيطو تصاويتلهم نزوم بلحتي انا بحالتي اشكي ايوم بمبال دمص حبيو كاب لبو صحقه روبورت كابتي غزا እና وصي عينت مفتحتي معصو نخري ايدن بالي مفتح معصو كابتوم ناي قدم ديزاينات بمخانو
ንኽኸፍቶ ካብ ካልኢታት ዝዛይድ ግዜ ከም ዘይወስደሉ ተኣማመነ ናብ ጎደና ወፂኡ ቤናይ መደያይቦ ናብ ውሽጢ እቲ ገዛ ከኣቱን ክወፅእን ከም እትኽእል ኣጽንዐ ወጋሕታ ሌዝሊ ካብ ገዝኡ ምስ ወፀ ንዝሓሰቦ ክፍጽም ብምውሳን ዝርዝር ኣስማትን ኣድራሻን ናይቶም ሰባት እንተረኺበ ተልእኾይ ብዓወት ዛዚመ ማለት እዩ እናበለ ካብቲ ቦታ ረሓቐ ሮበርት ካብ መንበሪ ኣፓርታማ ሌዝሊ ብዙሕ ከይረሓቕካ ኣብ እትርከብ ሆቴል ኣትዩ መደቀሲ ምስ ሓዘ ናብ ጀነራል ሂላርድ ደወለ ጀነራል ስምን ኣድራሻን ብሪጣንያዊ ዜጋ ተረኺብሎ እስካ ሓንሳእ ሕራይ ቀጽል ኮማንደር ሌዝሊ ማዘርሸድ ይበሃል ሎንደን ዋይት ቻፐል ጎደና ግሩቭ 213 ግርም ዝምልኮታ ኣካል ከም ዘዘራረቡ ክገብረ ሮበርት ብዛዕባ ኣድራሻ ናይቶም በጻሕቲ ሃገር ከምኡውን ኣብቲ ኣጋጣሚ ብዛዕባ ዝተሳእሉ ስእልታትን ከይሓበረ መስመር ዓጸዋ ክሳዕ ሕቶታተይ ዝምልስ ኣብ ጉድጓድ ዝቐበርክዎም ምስጢራተይ ክኾን እዮም ከምታ ዝሓብኡለይ ኣነ እውን ሬጊ ኣብ ጎደና ብሪምቶን ዝኸፈቶ ቤት መሸጢ ዓሳ ኣብቲ ከባቢ ንዘለዉ ውሑዳት ሰብ ጅባ ጥራሕ ስለ ዘገልግል እኹል እቶት የብሉን መናድቕ ናይቲ ክፍሊ ብናይ ኩዕሶ እግሪ ተጻወቲ ፖስተራት ዝተጠቓቕዐ እዩ ጽገና ካብ ዘይግበረሉ ዓመታት ከም ዘሕለፈ ገጽታ ናይቲ ክፍሊ ዝምስኩሮ እዩ ኣብ መንደቕ ጠቢቓ ዘላ ቴሌፎን ደወል ከተስምዕ ብምጅማራ ኣብ ዳሕረዋይ መኽዘን ኮይኑ ዓሳ ክመትር ዝጸንሐ ግዙፍን ድልድሉን ግርምብያለ ዝወደየ ሰብኣይ ስርሑ ሓዲጉ ናብ ክፍሊ መሸጣ ኣተወ ጋሻ ሰብ ናይቲ ሰብኣይ ዘፍርሕ ወጅሃት ርእዩ ዝደለየ ከይዓደገ ካብቲ ድጓን ወፀ ሬጊ ንሓንቲ ዓይኑ ጥራሕ ትሽፍን መነጽር ወዲዩ ዝንቀሳቐስ ንምንታይ ከምኡ ከም ዝገብር ቀረብቱ ጥራሕ ምስ ፈልጡ ጸጋመይቲ ዓይኑ ባምቡለያ ኣብ ከመይ ኣጋጣሚ ከምኡ ክኸውን ክኢሉ ዝፈልጥ ኣካል ግን የለን ሬጊ መን ኢኻ ኣነ ቀሺ ኣብየት ኣባ ቀሺ እንታይ ክእዘዝ ብፁና ሌዝሊ ማዘርሸድ ይበሃል ኣብ ጎደና ግሩቭ 213 ካብ ሎሚ ከይተሕልፎ ተረድየካ ኣለኹ ባቐሺ ሬጊ ቴሌፎን ዓጺዩ ብደም ዓሳ ንዝተባላሸወ ግርምባሊኡ ከውፅእ ጀመረ ምዕራፍ 10 ሌዝሊ ማዘርሸድ ኣብ ሕልሚ ቀትሪ የንሳፍፍ ኣሎ ካብ ዝተፈላለያ ዝና ዘለዎን መደበራት ቴሌቪዥን ብዝመፁ ጋዜጠኛታት ተኸቢቡ ዓቕሉ ጸቢቡ ኣሎ ብዛዕባ ሓደሽቲ ቢላታቱ ኣብ ደቡብ ኣፍሪቃ ዝገዝኦ ሰፊሕ ናይ ሕርሻ መሬት ብዛዕባ ግዙፋትን ፈጣናትን መራኸቡ ክሓትዎ ጸኒሖም ኣለዉ ንግስቲ ኤልሳቤጥ ናይ ንጉሳውያን ቤተሰብ ሰኣላይ ኮይንካ ንኽትቁጸር ዕላዊ መጸዋዕታ ኣቕሪባ ዝበሃል ዘሎ ሓቂ ድዩ እወ ክሓስበሉ ኢለያ ኣለኹ ኣይተሓዙለይ ምስ ቢቢሲ ዘካይዶ ቃለ ምሕተት ስለ ዘሎ ክሓድገኩም እየ ማዕጾ ገዝኡ ተኳሕኪሑ ካብ ጥዑም ሕልሚ ኣበራበሮ ሰዓቱ ተመልከተ 11 በዝለይቲ መንዳእ ኮይኑ እቲ ሰብኣይ ድኾን ተመሊሱ ኮይኑ ሌዝሊ ተጠራጠረ ብዘገምታ ሰጊሙ ንማዕጾ ቀስ ገይሩ ኣርሓወ ሕፅር ኢሉ ሰብኣይ ኣብ ማዕጾ ገዝኡ ተገቲሩ ጸንሖ ሌዝሊ ንደጋዊ ገጽታ እቲ ሰብኣይ ብምምዝማዝ ብንዕቐት ክጥምቶ ጀመረ ኣይተሓዘለይ በሎ ሰብኣይ ብህድእ ዝበለ ድምፂ ሕላፍ ሰዓት ምዃኑ ይርዳኣኒ እዩ ግድን ኮይንኒ እናተሰኮፍኬ ማዕጾኻ ካሕኩሐ ኣብ ኣፍ ደገ ኣፓርታማ ሰኣላይ ከም ዝኾንካ ዝነግር ታቤላ ኣሎ እሞኸ ኣይ ኣነስ ናይ ፓስፖርት ስእሊ ክትስእለኒ ትኽእል እንተኾንካየ ክሓተካ ደልየ ናይ ፓስፖርት ስእሊ ንዓይኒ ሌዝሊ ጽባሕ ንግሆ ዓለም ብዓለማት ፈልጠኒ ሚልዮነር ከም ዝኸውን ስለ ዘይፈልጥ ክሓቱት ሓቂ እዩ ንምክኤል ኣንጀሎ ነቲ ዑና ሽቓቕሳ ኣሎ ከም ምባል እኳ እዩ በለብልቡ ኣይስእልን እየ በሎ ሌዝሊ ምስ ኩነት ኣእምርኡ ዘይሳነ ስራሕ ክሰርሕ ስለ ዘይደለየ ቁጥዕ ኢሉ ንማዕጾ ገዝኡ ከገፍትኖና ጀመረ ብጃኻ ትረዳእኒ ሓጺር ሰብኣይ ማዕጾ ብኢዱ ሓዘ ናብ ቶኪዮ ጃፓን ወጋሕታ ሰዓት 8 ክነቀል እየ ክጠራንፍ ከለኹ ንፓስፖርተይ ተረኣኹ ስእሊ ጸንሐን ካብ ቦትኡ ለቂቑ ጠፊኡ ክኸውን ኣለዎ ስእሊ ብዘይብሉ ፓስፖርት ኣብ ነፋሪት ከም ዘየስቅሉኒ ርግጸኛ እየ ስለዚ ብጃኻ ተሓበብረኒ ኣይተሓዘለይ
بلو ليزلي معصو نخعصو حيلي دفئتونا وسخي كحجزكا أيكلني كسابه 100 باوند خفلكاي 100 باوند نحدو وناني فيلاتات مراخبن زخونه مليونير كتسرحو مفتان نعقتيو سبأي لمن قصله ولا تدليخا كساب كلته وي 300 باوند كخفلكاي خيلي ابتا نفاريت قدن كسقلالوني تزي كوينو كاب سرح كبالري سلازي بجاخه تصاقملي باسبورت سئل طرح نقصلو 300 باوند حسب ليزلي مسرح مصلام فيلم اب قمت كيتوي نحنتي باسبورت عقن سئلي سئلو كوص 10 خاليت كوسديو ليزلي اب حنقولو قطرتات كوحزو جمرو ب300 باوند نحنتي سئلي انت تحسبو اب وشت حد دقيق شحن 800 باوند كخونيو شحن 800 ندقيق انت مصيو اب ساعات 10,800 كخونيو اما علتي بوحدي 8 ساعات انت سريحو 94,000 باوند ابسو منك موخه تقبر لي ديخا سبعي لمانو قصلاي ليزلي اب منغو حلونون سسع بارياتون ناي استفطرو وددر تعواتاي كساب زفلط لانغا بمخوان نخاليت ملسكي هابا صنحيم اب موداتو ناي وترو عبلالي سسع بارياتو عبل الحلونو عوت تغانا صفام انتاي كي خيبلنيو نشاكو خونني اطو حراي بلو ليزلي اغفتين ون صنح معصو صبق غيرو بمخفات ابتي صعدا مندق تصقع يقني لي عزيز مسغنكا ليزلي زتقملا كاميرا بولورايد انت تخون قلطيفس الى مركب كونيره بمبال تمني بحقون كمتا زمنيه عينت كاميرا انت تهلو نيرا كل نجر قليل مخونه فيفيتا نز عينتا كاميرا يوب ملعال نخسل تدالوي ايتنقساقس كسلكاي تدالو اتعراريو باسبورت عقن سئلي نخسلو 10 كاليتات وسدلوم تسائل كالخا اصليمن حاتيمن سلخا حساب زوص غزي سلازوسد صنيحا تملسني زيت صلو انت خنكا ابزي خصبي نزي كبابي ايفلطني كم دليتكا ليزلي كاميرو يحيزو ناب ممعبليت استوديو بمتاو معصو عصوا كاميرو اوشت يصليم شانطا بمتاو نمبراتي استوديو اطفيو كمتي لمود نتان اشتوك ايح مبراتي ابراهام تطنقيقون فيلم كاب كاميرو بموصا نتلمود مسرح ختغبر جمره نحجي دحن كاب حجي جن وا كمزي عينت حصور سراح الناس راحو خبرتي بعليك قنس يبلين ليزلي مليونير كوي دحن دحر حجدو كي دغمو النات تعسي سرح قصلام 15 دقائق مس حلفه زسنبد كستات تفطري اوشت استوديو انكلو تكي جنو نخرجاج سرحو تطوا بلاي تغاغير يخون وا انت يزچنون زلو تكي ليزلي تقلاطيفو معصو استوديو كخفت فتنه ترغيط الله حيل تطقيمو دفئ خفت جناي كعلن بقصبت اتتصبي باستوديو بتكي كعبلو جمرام منيخا ليزلي نتسمو زي فلطو سب ايتدحي انت يزندد زلو ملسي ساني هلو ليزلي بحقوقو نمعصو استوديو كرف جمره بدحري معصو رزين نجر تصقيعو مهلاو ترده منيخا بجاخ حكزني ملسخ ركباي كعلن صن مبال اذننا بمعصو مسا صقعه دمصي هالهالتا سمعي تكي خبرتع بمجمارون دمصي هالهالتا بمسمعون غزو يقاصل مهلاو ارغاغصه حجز كحتت وصيو كخون الله بعليك فتنا لوني ليزلي كنت فتنك كايد جمره زعقبو تنفاس كساب زود ملو حيل تطقيمو معصو كخفت تقالساي بجاهم رودني بجاهم مندق تصقيعو كبكي جمره هندبت بتحتي معصو هل تحوي تقلقله مستنفاس سانه عقلو صبيبو نكاليتو بحيل قدده سنابو زقاصلا زلوا خوين تسمعو حلواتو خطف جمره ابراهو رششيلو ابايتارو معبلا او املاخي بجخان خموت ايتحدغني
صباح كهبت من نابلكو نخمه وتاي تحدقني أنا ريجي نزتوها بكات إزاز أتو كبير كايدي خا وباقشي أبوانو أزيدا بسيل مبر بتعم تصبق روبورت نزوت أنا خفت ساعات كلتنا إليتي أب جودنا جروف بصحي جودنا بمكاين مدفعة حوي أمبولانس كمون مكاين بوليس تجاقاجقو صنحو تقلات إفوم ورك إكبو كابدك أسوم تنسيوم صرقيا مليوم نزلو سبات بمسنطاق ناب أبارتاما ليزلي قصو سقومي بزحزن ملكعو اتي أبارتاما كم استقاصلن بفلاي منبري غزا ليزلي مازرشد زركبو قداماي دربي ملؤ كم زعنون تملكته انت يا بغيسو حتى روبورت ابطقو نزصنحي ابال مطفات حوي زفلطنايو ነገር የለን رحق بل بمبال حديقو كبغس جمره ود حوي ابزي غزو دحنديو ابال مطفات حوي تطوي طمطو اي تحزلي ابغصو حزن انداتنبو ناب روبورت قربه رئيسو خوصو ابالاتنا اتيوم አለው بلاو روبورت كلتا ابالات حكمنا بصليم بلاستيك نزتشفነ ሬሳ ዝጻዓነ ተሽከርካሪ እናደፍኡ ናብ አምቡላንስ ከደይብን ከሎ ራእየ ኣነስ ጋሻይ እንተኾነ ካብ ዝመጽእ ሙስኡየ ተቐሚጠ ኩሉ ንብረተይን ክዳውንተይን ኣብቲ ክፍሊ ስለ ዘሎ ኣትየ ክርኢ ኣፍቁድለይ ብጀካ ሓሙኽሽቲ ተልዕሎ ነገር ኣይክትረክብን ኢኻ ቦሎ ሰብኣይ ብድንጋጸ ተዋሒጡ ብጀካ ሓሙኽሽቲ ተልዕሎ ነገር ኣይክትረክብን ኢኻ እንታይ በሃል እዚ እቶም ስእልታት ኣድራሻን ኣስማትን ናይቶም በጻሕቲ ሃገር ኦሮማይ ቀሪበ እንዳበልኩ روبورت እናንጸርጸረ ካብቲ ቦታ ክርሕቕ ጀመረ ዳስቲን ቶርቶን ኣብ ከተማ ዋሽንግተን ኣብ ዝርከብ ሰፊሕን ውቁቡን ቤት ጽሕፈት ምስ ሓሙኡ ዊላርድ ስቶን ኮይኑ ይምስሕ ኣሎ ብዛዕባ ተበጺሖም ዘለዉ ምዕባለታት ክዕልሉ ጀሚሮም ኣለዉ ዳስቲን ናይ ዊላርድ ኣብ ጽቡቕ ሃዋህው ምህላው እናሓጐሶ ንሓሙኡ ጺኒሉ ምስማዕ ቀጸለ ትማል ምሸት ምስ ፕሬዚደንት ተራኺበ ነይረ بصراحة أزيخم استحقوسه نجيرن الله يغني لي قبي زفصم زلخو أزيو زنادا بركتي خافتيمكا نهاجرنا خابزوم ጭፍራ አሪሕን ካይ ኣለኻ ጭፍራ ዳስቲን ንመኖ ምዃኑ ኣይተረዳውን እቶም ነዚ ሃገር ከንበርኩ ጽዕሩ ማለተየ ግና ነቶም ስግር መንደቕ ዘለዉ ጥራሕ ዘይኮነ ነቶም ሳና ዘለዉ እናመሰሉ ከም ቁርዲት ዝሞጺና ክንጥንቀሎም ኣለና ነቶም ተልእኾም ዘይፍጽሙ ዝተዋህቦም ትእዛዝ ዘይኽብሩ ነዞም ጠላማት ወዳስቲን ንኽሕደቶም ዝመጣጠን መቕጻዕቲ ይቅበሉ ኣለዎም እንተ ደኣ ሙሉእ ወታደራዊ ኣከዳድና ዘማልአ ቆማት ወታደር ናብቲ ቤት ጽሕፈት ኳሕኩሑ ኣተወ ኣቶ ዊላርድ ኣጋይሽ ይጽበዩ ኣለዉ ክመጽእ ብምባል ንወታደር ኣፋኒው ዊላርድ ናብ ሰብኣይ ጓሉ ጠመተ ቀልጢፍካ ተመሳሕ ኣዝዩ ኣገዳሲ ጉዳይ ተኸሲት ኣሎ ግዜኡ ምስ ኣኸለ ብዝርዝር ክነግረካየ ኢልዎ ካብቲ ቤት ጽሕፈት ወፀ ምዕራፍ 21 ጎደናታት ከተማ ዙሪች ብዘሰንብዱ ህይወታውያን ኣዕለቕሊቕ ኣሎ ኣብ ሕድሕዶም ዝፈላለዩ ቁመናን ግዝፍን ዝተዓደሉ ደቀቕቲ ዕንቲ ዝውንኑ በላዕቲ ስጋ ኣብ ጎደናታት እታ ከተማ ሸናዒብሉ ኣለዉ ብስሱዕን ጨካንን ባህርያቶም ሓሪቓ ከከሓልፍዋ ኣተኲራ ትጥምቶም ኣላ ብኩሉንትንኦም ኣዝዮም ፍሉያት ፍጥረት እዮም ብፍላይ እተን ደቂ ኣንስትዮ ቆርበት ዝተፈላለዩ ፍጡራት ተኸዲነን ስለ ዝንቀሳቐሳ ኣዝየን ጨካናት ኮይነን እየን ዝረኣያ ምዞም ዝበሰለ ዓሳ ዝመስል ጻዕዳ ቆርበት ዝውንኑ ኣራዊት ተመሳሲላ ትሕልፎ ዘላ ግዜ ብቕልጡፍ ኣብቂዑ ናብ ብጾታ እትምለሰሉ እዋን ተመነየት ኣብዛ ረሳሕ ፕላኔት ተወሰኽቲ መዓልታት ክትጸንሕ ኣይትደለን እያ ድሕሪ እቲ ሓደጋ ወርሒ 4 ግዜ ኣብ ልዕሊ ፕላኔት ምድሪ ዑደት ገይራ ኣላ ብኣቆጻጽራ ምድራውያን 4 መዓልቲ ሓሊፍሎ ማለት እዩ ኣብዘን መዓልታት መግቢ ዝበሃል ኣይለኸፈትን ብጽምእ ማይ ኣዝያ ተዳኺማ ሃለዋታ ክትስሕት ተቓሪባ ኣላ ክሳዕ ሕጂ እውን
أب قابل حرشة أتيا أب زنبرة اللؤوان كاب زوقع زناب بزستي التمايا صنيحة مدراويان كاب ستي وماي كيت ستي ما يوم عزيز تبكليو نابزمو قبلو بوتاتات بمخاد كتعنقل أب زفتنة اللؤوان ون نج أنا مقوم كتصاوري كعلتن يحيش انت خوني بموبال أب قراوتهم أتيا أتاقلتهم كتمقب انت بلتون مقارة ألبو خوينم يوم صنيحما أزياتج إنقا ناب سمايان كعررت تسفخت قرص أيدليتن أبز حلفت اللو من قدي تريقوم دك تبعتيو بسرعة قرصي أكلاتا تفتاوي ملكعان حساس قطليا بلياني عينتان تماريخوم سسوع سمعيتهم كرويو بهيقوم ما خمزلو تردئو والو تتت أويام كنت متوان كلو كمتم هادينم زمو قبوم دحرون قربتم زتقوم لهم إنساتات كي قبروا يتفرح ندهساس قدمي مبقاسا سالازق أمسوتو أخول أستمهرو هيوتا ختدحن بقي علا نفاريتوم دحر محمشاشا تفطرون زعدلاته هبو بمتقام قلطيفا مس مدراويانات مساسيلا كمو سالاز قبرت كايو بمنغو أتوم تدنيقوم نزتموتو بصوتا كريئو زتأخاخوبو مدراويان كتسلوخ زغالت نأكلات ودسب تباهيلو أبستسرحي ترير زي ميشو منبر كوفيلا تفطرون زعدلا توهبو بمتقام أب كبابي آن أبزلو مدراويان حانقول كتن ببجمرت كلت دك تبعتيو كاباو قروب رحيقوم كوفيلو مالو ديفيد نهيوت كاز عبي عدل زيو ب50 شح فرانك تمنيون زلخاتكال كتمسروتو تغيليخا كندوز أكل جنزب يبل كانديو زبل دمسي دحر مسماع لسانو ختصمعو صنحت فطور بلبو انتي حسما يبجخا بلعخا تبلعنا انت بالكوسي ايردان كبلن كلو سمعتو انت لا اذا حسبون بوشتي لبوم زبلوون كتفلت تخيل ندعي بجخا ولا كلا ايو نزحتو كي ملسي بلبو نسبيتيدو هابنك بلا مدراويان اب اوان ጭንቀት أب أكلاتهم نزفتر هرموناوي لو طيق تفلت زخلا أفت أطريها تعديلا حماق مخريه بكاق يكون تتراتير كاديخا دونزوز أفلوتو بيزنس كم زلوخ يبزح اللي متن جنزب دعو العقمي كويني ومبر حساب كاسا يتقلع كوان سبيتي كم زي تهبن أفلت إيه تبيعها ملك حنكلو تفوسي ميلينات كواي خاختوتو حرايبل انت عين الجاجاوي بجاهم بقى حراي ولا عوارق أنسل ماتان كشطومي تمسكن جنزب ترخيبا عزيز أبو غصاني ريخا زوطنا يوم من قد حزنان تدأكيدنا كنعواتنا ملكعتي فترات ترقم زر الربو من زي رداء مسمع قد صلت أبكرنا عتيا زلا بيت مقبيك للتأنصر صوتا زخونو مدراويان كوفيلهم كم زلو رايت بتوحد دمتي زرارو بلو كساع زتحت درت من بدباد دمتي كسمعون زخولو يأزانا كانيات صن بلات وا انت يختب لزلخي بلتي تبعتاي قطعيلو كما يلكي طنيسكي انت عين الدوم قريه بجاكم كما يلت انيسي دنتي وا دقيمه حتتتو كما يلز طنسكي مسلكا اتي نورام نبرتكا اطنيس نمبر من دقا مدراويان ون كمتم أبرخاتات زلو أراويت ناي مفرق أكالاتهم بمتقام يوم زرابحو حسبت فطرتي انتاك تقوبري أخي تحسب زلخي من نتسألت رايو اتي أماراتي بلا بلبو تمليسكا تحتن لخا نبعلتي بيتكا بزعباي كم اتنقرا قال آتي خليدو ينبركان حساوي مدنا قري سمعوا موتينا أي نقران كوي بولكوخن ناي حجمو نقبر زحش اوان مريص يخنقراي انا يتغاغي مساخي لقمص مص مبالي بقدمون شجر مخانكي كردانه نيرو باول معاسيمو زحشه نعيكه ايتحسب لي انديخا امبركت فوتو نديخا هو تبل قال اسمع عنو غيتا بلت بالبان كم زفتوكي ايتطراطري حجي خينغرا سبيتي مستي تسمعو زرباتات ابرغو كنتات يلان نعاون كسنا يدلني ناتيكي اي قد سكانيو نسا اي ترغاغت نمو انا كقسنا يكبانن ولادكا كواي اما حصنا يزعكو زلو
قدنات كمرعوك كالوني نعاق صبي كونكن كابي عينتي إتاقوال نستيتي ماي كورر كبير رعايات مجلس حزن مدراويان مالديو تينا بجاخي تنبعي نعيونكو ولا ديو كم تنسخ تدليو أنا ون حقيفة كعبيو زسألاي كونكن انتاي تسأقومي يزي كميلي أسردي يخبلا تقاتهم كتسمعهم زسأنحت أنصار صوتا نبينو كف زبالة تبعتاي أب حساب آتيو نزحزو ترموز آتريرو جبيتو مهلا ورعايات قال آتيهم لي كبقعو كم زيخ قبروني متان كي سعر ندينو بلوعت كنهبو مينا إلوم كيوم أدناقيرومني أني تقاقي نعادهاتهم أمينة جنزب مخفالي دون قرنايو حجي انتهز قبرو فترشم بزعبازي قداي انت فليتو أخيلنيو نحوار خيط أوتم تتأقيري لنفسي يقري أي كبللاني موت يحشني أبتريات دربيه كاب زلمن كابتي سب أي فمتتيلوهم كوف زبولو كلت أنس أرصوتا أبزت اللو يا كومو ما أسكوينو تبقتي كاب كتما وصيلنا انت تنافسنا يحيش إلى سلز حسوبكي كلاي نجر كا نزخمزي انت زي كوينو اتي أب عدي زلني جزاء انتايمو كتاكم نعهون لو تنعرفتني خونكي نهوت أب عراتنا خوينا كنستمع رأينا نص صبق علىها قنا غيري سلازي فلتي أفرحني قدم حجي من السبعي جيشا يفلتني أمين ندي خون أو حجي ترديني انتاي كم زفرحكي أنسولا نقافف مع سكوين زبلك زلهم بزي السياي تسقي كم حوخ رايني حرايت رح بلني سبقنا يكريكي اتام عرق فترات سالاته هو بقى اتهم سبات بزتفال لي قوانقواتات يزاربو من باروم كيس تبحالت انتاي بلو كم زلو مسمع قصلت أبتأثر نابزلا عباي من كوركور ملأختي كسدد علوني يا أغلى مس مدراويان بمبال حسبت كابجو بقى بإيد كتحاز اتخيل برور حبري زلوان اشتو مسارحيت رودي ركب موصاء الناقلابت كتفتشا جمرت فرقي كفال نايزا مسارحيت بمليونات بزقو تصرو بعيني زي الرأي وهايوتات زقوما كخون كالله اتخالا فرق خا أبكال بلانيت كاب زركب حصيناو بقتا استسرحيو أب وشت زي بنيرونيت سيستم اتنقساقس مسارحيت زركب وهايوتات حدست وهايوتات تكيوم سلازموتو ركبات راديو نايتا مسارحي قصالنت كهلو وحس كوينم ኣለዎ እንተኾነ ነታ መሳርሒት ኣበራቢሩ ንጡፍ ዝገብራ ካብ ዳይሪቲዩም ዝተባሃለ ባእታ ዝስራሕ ክፋል መሊኡ ጠፊሉ ብዘይቲ መሳርሒ ምስቶም ተምሳላ ዝኾኑ ፍጡራት ክትራኸብ ኣይትኽእልን እያ ኣብ ቅድሚኣ ካብ ጸንሐ ሰላጣ ቁሩብ ክትበልዕ ምስ ፈተነት ጨናት መግቢ ምጽዋር ስኢና ካብ ዝነበረትሉ ቦታ ብምትንሳእ ናብ ማዕጾ እቲ ቤት መግቢ ገጻ ሰጎመት ተሓዝ ገንዘብ ዓዊሉ ጽንሐ ወይ ዘሪት ከይከፈልካ ሙጻእ ኣይፍቀድ እዩ በለ ተጠውያ ጠመተቶም ኣይተሓዘለይ ንስኹም ትጥቀሙሉ መላወጢ ኣይኮንኩን ዝጥቀም ገንዘብ ከይትብል ኣይትፈልጦን እያ ደሓን ተደሊኽን ፖሊስ ኮሚልኪ ትነግርዮም በላ ተሓዝ ገንዘብ ዘቕረበትሉ ምኽንያት ከይገደሶ ኣመራጺ ስኢና ትዕድልታ ክትጥቀም ወሰነት ንዒንቱ ጸርጋዊ ሓይሊ ብዘለዎን የዒንታ ጠሚታ ምስ ዓንዘዘቶ ሃዲኣ ካብቲ ቤት መግቢ ወጸት ነታ ጠፊኣ ዘላ ንብረት ክረኽባ ኣሎኒ ብጾተይ ኩነታት ህልውናይ ክረጋግጹ ዝዓቕሞም ይጽዕሩ ምህላዎም ርግጸኛ እየ ንዓይ ክደልዩ ክብሉ ኣብ ካልእ ሓደጋ ቅድሚ ምውዳቖም መልእኽቲ ክሰደሎም ኣሎኒ ቀስ ብቐስ ሓይላ እናተዳኸመ ክመጽእ ጀሚሩ ኣሎ እቲ እንኳ ኣማራጺ ንዓቕሚ ኣተኩርኣ ኣኻኺባ ነታ መሳርሒት ንእተበራብር ንብረት ምርካብ እዩ ልዕሊ ኩሉ ምስ ዘሎ ስእነት ማይ ንንውሕ ዝበለ ግዜ ብህይወት ክትጸንሕ ከም ዘይትኽእል ተረዲእዋ ኣሎ ምዕራፍ 22 ሓሙሻይ መዓልቲ በርን ስዊዘርላንድ ሮበርት ኣብ ዕጹው ማዕጾ ዝበጽሐ ኮይኑ ተሰምዖ ተልእኹ ክዛዝም ዘቐመጦ ናይ ግዜ ውጥን ካብ ክውንነት ዝረሓቐ ምዃኑ ተገንዘበ ኣብ ልዕሊ ሌዝሊ ዝሓዞም ሰነዳትን ስእልን ልዑል ተስፋ ምንባሩ ጌጋ ከም ዝነበረ ተኣመነ ዘመልክተሉ ስኢኑ ናይ ኣሰር ከም ዝስዕብ ሓርበቶ ብቐደሙ እውን ኣብ ገዙ ኣትየ ከለኹ ክዕወተሉ ነይርኒ ብዝወሰዶ ስጉምቲ ተጣዕሰ ትምህርቲ ይኾነኒ ምናልባት ነቶም ብሕጂ ዘሰልጥኖም ሮበርት ሃንደበት ሓደ ነገር ዘከረ ትምህርቲ
ቃላት ሃንስ ቤከርማን ኣብ ሓንጎሎ ኣቃጨለ እቲ ሰብ ቲፉል እዩ ኩሎም በቲ ዝርእይዎ ዝነበሩ ርዒዶም እናንፈጥፈጡ እንከለዉ ቀልጢፈ ንኽብገስ ጥራዩ ዝርብሸኒ ነይሩ ንጽባሒታ ኣብ ከተማ በርን ኣብ ዝርከብ ዩኒቨርሲቲ ዝህቦ ኣስተምህሮ ኣለኒ እናበለ ህውኽ ይቢሉኒ ሮበርት ኣማራጺ ከም ዘይብሉ ብምእማን ነቲ ሃሳስ መበገሲ ክስዕብ ወሰነ ካብ መዕርፎ ነፈርቲ ወፂኡ መኪና ተኻሪው ናብ ሕምብርቲ ከተማ በርን ክጓዓዝ ጀመረ ካብ ዓበይቲ ጎደናታት እታ ከተማ ብዝኾነ ጎደና ራዞውስ ጋዝ ብምሕላፍ ናብ ዩኒቨርሲቲ በርን ኣቕኒዑ ብጎደና ላንጋስትራስ ተዓጽፈ ኣብ ቀጽርቲ ዩኒቨርሲቲ ናይ ዝተፈላለዩ ዲፓርትመንታት ህንጻ ተደኪኖም ኣለዉ ካብቶም ህንጻታት ብውቁብ ኣርክቴክታዊ ጥበብ ማዕሪጉ ዝረአ በዓል 5 ደርቢ ህንጻ ምምሕዳር እቲ ዩኒቨርሲቲ እዩ ብቅዲ ሰንሰለታዊ ዕምባባ ዝተሰርሑ ናይ እምነበረድ መንጅርባባት ነቲ ህንጻ ፍጹም ግርማ ዓዲሎም ኣለዉ ፊት እቲ ግዙፍን ውቁብን ህንጻ ህድኣት ዝፈጥር ፋውንቴን ኣሎ ተምሃሮ ኣብ እዋን ዕረፍቶም ኣብቲ ቦታ ንዝዓሰላ ረጋቢት እናመገቡ ክዛነዩ ክትምልከት ከለኻ ኣዝዩ ዘሐጉሰካ ብድሕሪ እቲ ህንጻ ሰፊሕ ሜዳ ስፖርት ከምኡውን ንሓያል መካይን ክዕሽግ ዝኽእል ሰፈር መዕሸጊ መካይን ኣሎ እቲ ዩኒቨርሲቲ ሳላ ጽባቐ ህንጻታቱ ብዘይካ ዝህቦ ትምህርታዊ ኣገልግሎት መስሕብ በጻሕቲ ክኸውን እውን በቂዕሎም ሮበርት ብጽባቐ ህንጻታት እቲ ዩኒቨርሲቲ እናተገረመ ናብ ውሽጢ ህንጻ ምምሕዳር ኣተወ ካብ ሃንስ ቤከርማን ዝረኸቦ ሓበሬታ ኣዝዩ ንኡስ ብምዃኑ ብኸመይ ተወሳኺ ሓበሬታ ክወልድ ይኽእል ሓሰበ ነብሱ ክረጋግዕ ዓሚቕ ትንፋስ ምስ ሰሓበ ማዕጾ ቤት ጽሕፈት ቀስ ገይሩ ኳሕኮሐ መልኣኻ ዘይድፈር ሰበይቲ ማዕጾ ቤት ጽሕፈት ከፈተት ቤተ ሓተተቶ ብቋንቋ ጀርመን ሮበርት ካብ ጅቡኡ መንነት ኣውፅአ ኢንተርፖል ካብ ክፍሊ ገበን መርመራየ ተስፋ ይገብር ምትሕብባርኪ ከይፍለየን ወይዘሮ ፍራው ይበሃል እንታይ እዩ ኣጋጢሙ ምስጢር ስራሐይ ከካፍለኪ ኣይክእልኒ እንተኾነ ንሓደ ፕሮፌሰር ንምድላየ ናብዚ መጽ ብስምባደ ቅርኒ ቢዒንታ ሰቐላት ፕሮፌሰር መን ዝበሃል ፕሮፌሰር ስሙ ኣይፈለጥናዮን ዘለና ስሙ ኣይፈለጥኩሞን እወ እንተኾነ ኣብ ዩኒቨርሲቲኹም ቅድሚ ቁሩብ መዓልታት ኣስተምህሮ ሂቡ ነይሩ ብዙሓት ፕሮፌሰራት እንዲዮም ካብ ዝተፈላለዩ ቦታን ሃገርን እናመፁ ኣብ ዩኒቨርሲቲና ኣስተምህሮ ዝህቡ ብኸምዚ እሞ ክንፈልጦ ይንኽእል ኒና ኣብ ምንታይ ምድብ ኢኸ ኣይተረዳእንን እንታይ ዓይነት ዓውዲ ዝምህር ማለት እየ እንድዒ ነዚ እውን ኣይፈለጥናን ሰበይቲ ብኹነታት ኣብ ቅድሚኣ ዘሎ መርማሪ ክትጠራጥር ጀመረት ቶት ሜር ላይድ ከመይ ገይረ እሞ ክሕግዘካ ትደልየኒ ዘለኻ ንጹር ዝኾነ ሓበሬታ ምጻለይ ክትሓባብረካ ተዘይኮይኑ ንኸምዚ ዓይነት ስንኩፍ ሕቶታት ክምልስ ግዜ የብለይን ኣይተሓዘለይ ከምኡ ይኮነን ወይዘሮ ፍራው ሮበርት እቲ ጉዳይ ረዚን ምዃኑ ክገልጸላ ደለየ ኣብ ጥቓ ጠረጴዛ ቤት ጽሕፈት ቀሪቡ ብትሑት ድምፂ ዋላ እኳ እቲ ጉዳይ ብምስጢር ተታሒዙ እንተሎ ንዓኺ ክነግረክ እየ ርኢኺ ወይዘሮ ፍራው ንደልዮ ዘለና ፕሮፌሰር ምስ ኣመንዝራታት ዝተተሓሓዘ ገበን ፈጺሙ ኣሎ በላ ወይዘሮ ፍራው ብስምባደ ኣፋ ከፈተት ኢንተርፖል ንዝሓለፉ 2 ኣዋርሕ ክከታተሎ ጸኒሑ ኣሎ እንተኾነ ክሳብ ሕጂ ጀርመናዊ ምዃኑን ብዕለት 15 ናይ ዝወርሒ ኣብ ዩኒቨርሲቲኹም ኣስተምህሮ ከም ዝሃበን ጥራይና ፈሊጥና ዘሎና ሮበርት ንዝተመርኮሶ ጠረጴዛ ሓዲጉ ቅንዕ በለ ዩኒቨርሲቲኹም ክትሓባበር ፈቓደኛ ተዘይኮይኑ ብወገና ወግዓዊ ዝኾነ መርመራ ኣብ ልዕሊ ዩኒቨርሲቲኹም ከም ንእውጅ ክንገብር ኢና ከምኡ እንተ ጌርና ከዓ ንስም ዩኒቨርሲቲኹም ጽቡቕ ኣይኮነን ወይዘሮ ፍራው ዝረብኡ ኣይወዳእቶን ነይ ኣይፋሉን በለቶ ስም ዩኒቨርሲቲ ብፍጹም ክለዓል የብሉን እሞ ከዓ ምስ ከምዚ ዝኣመሰለ ኣነዋሪ ተግባር ተተሓሒዙ ክለዓል ኣይንደልን ኢና ዝተሻቐለት መሰለት መኣስ መዓልቲ ኣስተምህሮ ሂቡ ነይሩ ኢልካኒ ብዕለት 15 ሰኒ መዓልቲ ፍራው ካብ ኮፍ ዝበለትሉ ተንሲኣ መዛግብቲ ናብ ዝቕመጠሉ ከብሒ ብምኻድ ወረቓቕቲ ክትገላብጥ ጀመረት 3 ወረቓቕቲ ኣውፂኣን ሮበርታ ረከበቶም ንሳቶም እዮም ኣብቲ መዓልቲ 3 በጻሕቲ ፕሮፌሰራት ኣስተምህሮ ሂቦም ነይሮም
ندوليو زلنا بروفيسور جرمناويو بلا روبورت زنكي عخي تخون تتقراطيرو فليطه سلستيام زهبكوخا جرمناويان يوم بمبال نخبحي بمفتح عصيا نورقاقتي كاب ايد روبوت بمقبال كتنببولو جمرت اتحدي اب عودي سايكولوجي اتي خالأي اب عودي كيمستري اتسالساي كا اب عودي ايكونوميوم استمرهيبوم اسكي كريوم قديتا كوينوا كيف توتاركبطوم روبورت نسلستيان ورقاقتي تتنقيقو راين اسمات اتوم بروفيسورات ممس منبري ادراشومن تليفونومن تمزغيبلوم انت دا زدليكا خوينو قد حغير خبكاي خيلي بلتو ويزرو فراو يغني لي ويزرو فراو ادلاي نزبولو حبريتا درو بحنغولو شمديد ولو دلينا زلنا بروفيسور كابزوم سلسته يكونن سلتم تحواركم ازين اينا نمسجن ويزرو فراو شقلتا بنينو افوي بمبال عميق تنفاس سحبت تمسجن مسا منزراتات زتححز جبن قليل هيكونن بقدمون يونيفرسيتينا اب كمزي عينات بعلوك تكبار سمخ العال يخيلي الكاق تحسبون زي كورناتاويو اي تحزلي ويزر فراو اشجرك تصنيحه إلوا كابت بيت صحفت وصيو اب كبابي قصري اتي يونيفرسيتي ناب صنحه حزباو تليفون امرحيم فلاميت ناي تليفون دولو ناب كتما برلين جيرمن كتكون مرصه بروفيسور ستراوبل جا هو بروفيسور كاب سويزرلاند سانشاين وكيل غعزه زدولو لكم زلخو زحلف سنبت اب منيباست كالنا انداتزاوركم كلكم منصركم رسيعكم نيركم مرح مكينا اي تحزلي دامبر انتاي تبل كم زلخا كرداني كالن بلو بروفيسور قطعيلو بروفيسور بعلت 14 اب سويزرلاند اين بركال مالديخا علت تغاغي خلخا بعلت 15 زهبو استمرو سلازنبرني لك علخا اب سويزرلاند نيري مو ابناي تكالنا منيباس اي تسافر كان نغمزي عينتها توقطو زخون غزي يبلين اي تحزلي بروفيسور تليفون عصوا حدا قديلو بلا روبورت كالاي تدول ناب كتما هامبرغ جيرمن كتكون مرصه بروفيسور هنريتشي من قبل كاب سويزرلاند سانشاين وكيل غعزه يزدولو لكم زلخو تزي تغاغي بعلت 14 اب سويزرلاند نيركم نمنتاي تحتون لخا اب حنتي كابتوم ناي توريزم منيباساتنا استرسع سانطا كنركب كيلنا لنا نبرتكم كيكون كنرغاغ سلازدلنا اينا دويلنا لكم مو ناب جيغا قطر دويلكم عليكم استساتف كله ناي توريزم غعزي نبرن بروفيسور ناب جانفراو اب زنبرو غعزو اي تسافركم من مالديو كنغركا كو صنيحه اي تسافركم اي تحزلوا يا شجيركم سلام معلت بروفيسور روبورت تليفون عصيو ناب كتما مونيتش جيرمن كدول سالسيت قطرا توي بروفيسور اوتو جدميت هو بروفيسور اوتو جدميت كاب سويزرلاند سانشاين وكيل غعزه زدول زلخو قرم قروب معلتات بمنيباسنا ابزكايدكم ناي توريزم غعزو منصر راسعكم نيركم سلازي تغاغيكم اللهم روبورت لبوخت الموزدليت كوين تسمعو ازي سنبده اتا انكو فتنو انت فشلا كالك صعبو زخيل عسر كم زيله يفلطيو بتليفون دمصي مسمعو قصله منصري مساي الله منالبات ناي كال سب كيكون بر ناتي منصر ايطفانن روبورت قيمو صنح تسفو بحنساب لملمه رغصنيا ديكم بروفيسور نمخانو ابتا بعلت 14 ناب جانفراو تمرح زنبرت منيباسنا تسافيركم دانيركم كم مستطارات ارن خمسل حتتي هو تسافير نيره ግን منصر يطفاكون ناي كال تسافراي كي تخون يزبلكا زلخو بتعمي زمسجن بروفيسور روبورت تليفوننا بسفرا مليسو في الشيخ بلاي بينغو روبورت بسقمتي كابتي كبابي رحيقو داغباينا وشتي غوجو حزباو تليفون كوفيتو اتوي دحرو حدس اوعيت دمصي جنرال هيلارد سمعي سلام جنرال كوماندر انتاي نيرو كلت صبصبات اللوني جنرال بلا روبورت اتي اب لندن رخيبيز بالكوخاني عين مسكر
هو تمال مشيت بناي بار حدقا ميتو له ميتو هو جنرال قال توساخي ني عين مسكر رخيب لكم ادلاي زبلكو حبريتا مساكوبكو صبصاب كبكاي كصبيكا يا كوماندر جنرال هيلارد صبصاب سرحو ناب جانوس يقرب الله كوماندر روبرت بيلامي توساخ ساب رخيبلنا الله او بطعم صبوق كابينا ازيم تروبيشن بمهلاهم كرغاغوم كفتني شاقلتهم بروجكت SDI نطف قدمي مخانو بزن فطرات كينورر يو ابز حصره غزي توسختي حبريتا كم زبكا رغصنيا حبريتا يكون زدلني اب تغبار زو على صبصاب يزدلي عراي جانوس رديك الله بلاتن ستراسه اب كتمان مونيخ جرمن زركب صموان سلام السفونو غزاوتنيو زبزحو كابزم 3 كساب 4 دربታት زلو منبري ابارتاماتات ننحل حدوم كدغاغفو زليو يمسلو ازيم تصغاغي عمستهانصيوم هنصا قطر 5 كابتوم ابطقو زلو هنصاتات زفوليو قدي يبلون روبرت ابطقا معصوتي ابارتامان زلو سنادقات بوستا استبحاله بروفيسور اوتو جدميت زبل صحفت زلو صندوق مسرخبه ابدراشا اتي بروفيسور كم زبصح ارغاقصم اب صندوق بوستا نزنبرت قطري تملكيتو تمساسالي قطري نستصحفا الكترونيكاوي تدول معصو طوقه بروفيسور اوتو جدميت ملسنا تصبين كلو معصو ابارتاما كم استخفت زحبر دمصي سمعه روبرت نابكالا اي دربي ديبو تمساسالي قطري اب استصحفو معصو كحخح جمره نويح قطين بيجاما استخدني اب ايدو اسكوبا زحزه سباي معصو تخفل خفاته روبرت كاب جموتو نتحتي كوينو بزصنحو سب تطراطره اب افو شغارا وتيفو معصو خفيتو ططويل زلو سب بروفيسور يمسلنيو اب جزء سلازل يزخون بلا روبرت بلبو بروفيسور جدميت هو فقط كانت كوينوس كنزرارب دالي نيري كاب فليتا كالو بلو بروفيسور جدميت لو منغو زدول كالا ينسخان ديخا دمصي اب مللاي فلو يتعدلتيو زلني اطو يغني لي روبرت اب لعلي طاولا سيديا كوتاس الله زبحال بوتا بزتدراربو غزفتي مصحفتي نابز ملولو وزال غزا اتوي مسان شاين وكيل غعزو ايكون كان سر حقي روبرت هند بسل زخونه سنبداي امريكاوي يخا و سلازي بغداي منصر زيكونه بخالا قداس غداي مصيخا تكون اللوكا بروفيسور بزعباتهم فطراتن نفرتهم من كتحتن يا مصيخا بيجك انا خالوت فطرات ابو الله الى امن ينيري بزاني عينتي كريومي الهون فصوم حسيبه يفلطن مسرا خيوم انت تسمعك اي حسوا كاني بطعم يسنبيده بروفيسور بزعباتي زرا خيو خذ ذكرو زخالكا زبله كل وقت نغرن تخليخا كما يلمو خجمر الكاي زتحام ششيت نفاريتهم دميق سماوي صنيحو قيح دحرو قطليا حبري تقاير نيرا كم زي تامنهن يفلطي جن كم زين السان بعلا يوزل وايات مسل روبرت نقالات فريتز مندل زكري نفاريتهم منفليتيا اب كبابي اتوم زرعنا يوم فطرات حساب سماوي مبرهتي قرب صنيح قطليا ندعي بقى نزرع اخو بملو خغلصلكا يصغمنيو نزبولو زكريم نفاريتهم ازيات هاسيا تجليعو بزتخفته بوتا مستملكتنا خلته فطرات صنيحمنا بهوت زنبرو كاي مسلنن دققت يوم فرياتي عينتلوم قال بروراو حبر زلو خدان وديم نيروم بروفيسور مساخه بزعبا زغشو زنبرو سبات كتنغرن تخيل نغرالو بزعبا مساي زغشو زنبرو سبات هو بروفيسور منكوبو صفا بلاي انتاي ليمو بزعبون كنغركا كاب زتفلاليو هاغرات يمصيوم نصبحيتا ابز نبرتني استمرو ادهيبه بمنباري اب لعلتهم تسافرتي تقداسنه يحضركن روبرت دمص خيوصين بروفيسور مطمات قصله منالبات انت حجزكا بلا بروفيسور كابينوت هاغرات كم زمصوق نغركا يخلي زمهرو الله عودي كمستر كوانت خونه
ንኣደማምፃ ቃላት ብዘጽንዕ ዓውዲ ፎኖቲክስ ቅዱስ እየ ክትዝክሮ ዝኽኣልካ ዘበል እንትትነግረኒ ደስ ምበለኒ ፕሮፌሰር ሓደ ኢጣልያዊ ፓድረ ነይሩ ሓደ ወዲ ሃንጋሪ ናይ ቴክሳስ ቃና ዘሎ ኣሜሪካዊ ሓደ እንግሊዛዊ ሓንቲ ራሻዊት እወ ግን ካብ ኣደማምፃ ቃላታ ካብ ሞስኮያ ኣይብልን